السلام عليكم. اليوم بإذن الله ومن خلال هذه الحلقة راح نجاوب على السؤال: هل نشرح القصة التي نحكيها أو نقرأها لأبنائنا؟ وراح نجاوب على هذا السؤال بإذن الله باللغتين العربية والفرنسية. هل نشرح القصة التي نحكيها أو نقرأها لأطفالنا؟ القصة كما يبين مونبوركيت تحمل في طياتها معناها، لا يجب أبدا شرحها للطفل، لأن هذا يجردها من قدرتها وتأثيرها على الطفل. عموما نجد الذين يشرحون القصة للأطفال غير مدركين لكيفية تناولها، لأن في الحقيقة إذا ما قمنا بشرح القصة للطفل فإننا نستدعي عقله الواعي، وبالتالي ننقص من استجابة عقله اللاواعي الذي نحتاجه في قراءة القصة، وبالتالي تنشأ مقاومة من العقل الواعي لاستقبال المعنى الذي تحمله القصة. إن تأثير القصة يكون بدون شرحها للطفل، يعني أن نحن نحكي له فقط، ويحدث هذا التأثير إما مباشرة ويمكن ملاحظته على سلوك الطفل أو كلامه، أو يحدث بعد فترة. إذن كلما تركنا القصة تستقبل بالعقل اللاواعي وهذا بعدم شرحها للطفل، كلما كانت ذات فائدة وفعالية وتأثير على سلوك وشخصية الطفل. عند قراءة قصة أو حكايتها لأبنائنا لا نصاحبها بالشرح، يجب أن نترك العقل اللاواعي للطفل هو الذي يكتشف مفهومها، ويكون هذا أكثر نجاحا من شرحها. Doit-on expliquer l'histoire ou bien une histoire racontée à nos enfants? L'histoire, comme le montre Montbourquet, renferme son interprétation. Il ne faut jamais l'expliquer parce que cela le prive de son pouvoir et de son influence sur le récepteur. Généralement, on trouve cette attitude de donner des explications pour faciliter la compréhension chez le conteur débutant, encore incertain de son art. Mais, dans la réalité, si nous faisons appel au conscient rationnel, nous réduisons automatiquement l'action de l'inconscient en déclenchant des résistances et des objections. L'influence et l'effet de l'histoire n'a pas une règle précise. Parfois, son efficacité se fait sentir immédiatement. D'autres fois, les modifications se présentent sur une plus longue période. Donc, plus une histoire agit d'une manière inconsciente, plus elle est efficace et plus sa portée est longue. Elle ouvre des chemins et des voies nouvelles. انتهت حلقة اليوم، أتمنى أنها كانت مفيدة. إلى مواضيع أخرى بإذن الله. شكرا لاستماعكم. في أمان الله. سلام.